خلونا نحكي عن يد الأم، اليد اللي ضمت وفي كل بداية جديدة طمنت، اليد اللي شالت لين وصلت، اليد اللي إحساسها إحساس فنان، إحساس أمان، اليد اللي ربت ووفت، اليد اللي دفت ودعمت وعلمت، اليد اللي خيالها ما له حدود تتألم وتجود، حب الدنيا في لمستها وقسوتها حنية، اليد اللي وجعنا وجعها واللي ضعفنا عطاها قوة، اليد اللي تعرف الكل شيء وما بخلت بولا شيء، هي السند من البداية للنهاية، يا ما شافت وشافت طول هالمشوار، ومع هذا كله لسه تعرف كيف تختار. حليب المراعي الطازج، الفرق بيدين الأمهات.